بس قيموا له هاي اللقطة يلا من 10. ايش قد يستحق aim؟ انتم اكتبوا لي بالتعليقات. شوف اول ما يبوش عليك خصم، شوف شلون تستخدم، واذا خصم قوي شلون تستخدم. بشوا علينا هذول طبعا، دبلونا بالعماير. شوف سويت فيهم، فتحت nade، شوف وين قعدت. اثنين knock بال nade ونوكت هسه هذا الثالث، بس ما اعرف الرابع مالتهم وين. شلون غدرني؟ في واحد بعيد. صاحبي بظهره اكيد شالهم، صاروا easy. Awesome. بس احنا مستمرين بال Conquer، يعني ما قاطعين، جاي العب. ولا تنسون ال like ومتابعة، ترى محظور اسبوع انا من ال Explorer.